السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بصور لكم من امام شاطئ نص القمر. ان شاء الله اعمل لكم حلقة جميلة، هنخش جوه ونشوف بقى احلى خصوصية جوه، ونعمل شوية مشاوي مع بعض كده جميلة ان شاء الله. استنوني. ودينا دخلنا من البوابة اهو. ادي بصوا الباكيات دي، كل عيلة بتاخد باكية كده من هنا. بص الجمال ونظافة الطريق عاملة ازاي. الناس بتيجي رحلات اهي وبيجوا. طبعا الجو اليومين دول جميل جدا ودرجة الحرارة مش عالية، يعني اللي عايز يخطف له خميس وجمعة كده جاي من الرياض يخطفهم بقى ويجي ايه يقضي بقى احلى ويك اند هنا. بص الجمال عامل ازاي. ده كده كمان الدنيا رايقة بقى، عشان ايه بدأ الجو يخش في الجو الشتا شوية كده، فبدأت الدنيا تهدى. ده تيجي في الصيف اصلا، تيجي مثلا خميس او جمعة او سبت ما تعرفش تقف هنا، تعرفش تقف حتى برجلك من الزحمة. هنخش وننقلنا كده باكية فاضية ونوريكم شكل البحر، وفي ملاهي للاطفال اهي. استنونا بقى نخش جوه وافرجكم الدنيا جوه عاملة ازاي. وادي يا جماعة داخلين الباكية اهو من جوه. بص بقى احلى خصوصية بقى، بتخش كده ادي الباكية ودي نضيفة اهي. الصراحة العمال هنا ايه ما بيسيبوش حاجة متوسخة. وادي هنا الجزء بقى اللي بتشوي فيه الرملة، حاطين لك رملة كده في الجزء ده كده. وادي البحر في وشك اهو. طبعا ده في الصيف او في الجمعة بقى بالذات بتلاقي الدنيا هنا ايه زحمة. هنفرش بقى الدنيا هي كده هنا وافرجكم بقى الدنيا عاملة ازاي. استنوني. وادي بقى هنا ايه جميع الخدمات موجودة. ادي الحمام حريمي ورجالي، وادي كمان المسجد هنا. والصراحة عامل النظافة رايح جاي على طول. بس هنروح بقى ايه ننزل المية. يلا بينا ننزل المية. يلا اخد بقى ايه الاستاذ ياسين والاستاذة اسيل طبعا من الكرش. مش عارف اخد نفسي من اللايف جاكيت. هو اخوكوا بقى ايه عوام درجة اولى، سباح درجة اولى، يعني بيغرق في شبر مية. يلا هننزل تقولي لهم ايه؟ قولوا لهم باي باي كده. باي باي. قولوا لهم مش هتشتركوا في القناة ولا ايه؟ اشتركوا في القناة وما تنسوش تعملوا لايك وسبسكرايب وتفعلوا زر الجرس. يلا هننزل بقى ايه؟ البحر. البحر؟ شكلي سخيف قدام الكاميرا. شكلك ايه؟ سخيف قدام الكاميرا؟ وحياتك وبره الكاميرا. تعالي هنا، تعالي هنا كده. هاتينا احنا رايحين كده. متابعينك؟ متابعيني انا. وفعلوا زر الجرس، وعشان تدخلوا جوه القناة اكتبوا ايمن ميمي. اسم القناة. اسم القناة ايه؟ ايمن ميمي. وعلى الفيسبوك ايه؟ ايمن ميمي. لا يوميات ميمو في الغربة. وعلى اسم ايه لا شوف فيسبوك. بس هننزل كده المية، في شراب في المية جميلة وتعبت. مية تلج. ايوه جميلة جميلة. تعالي دي مية ساقعة جميلة. مالها؟ طب تعالي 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 هنفخلك فيها. استنى عشان اختك اتغرقت. يلا طيب تعالي. دخل في عينك ملح؟ ميه مش ملح. تعالي طيب تعالي. مش هرش تاني طيب. يا شراب. اه والله. ايه ده انا لقيت كنز. ايه ده؟ ازازة دواء مالناش دعوة بيها، احسن تكون حد عيان ولا حاجة.
البحر جميل بقى، الميه ساقعه بقى وجميله. لازم تجيب صغير، في سمك صغير اهو. بص بقى، تمشي مهما تمشي. بص، ايوه تكون في امان. لايف جاكيت الجديد. بس يا هبله. اقعد في الميه، اقعد نام على ظهرك، اقعد. لا خلاص انت قعدتي، يلا نامي على ظهرك اهو. انا قعدت زيكم، يلا. اوبا، بس خلاص بس. بس ليه اهو. تعالى هنا. بص ده، بص السمك قد ايه، بص. ده بقى شاطئ نص القمر اللي هو الهاف مون يعني. ده تقريبا بعيد عن الدمام حوالي 40 دقيقة، بس هو جميل الصراحة، من أحسن الشواطئ يعني اللي موجودة في المنطقة الشرقية عامة. اما تروحوا مش هترجع منه. وفي خصوصية كبيرة يعني، طبعا أحلى من الخبر برضو مفتوح شوية، مفيش باكيات زي كده. الدمام برضو الشاطئ اللي فيها مش حلو. هو شاطئ نص القمر ده لو انت جاي من الرياض احسن حاجة يعني. ممكن بقى تأجر لك فندق في الخبر او في الدمام وتيجي منهم على الشط يعني من بدري كده الصبح. انا عامة بحب اجي مثلا ايه بعد صلاة الفجر على طول واقوم جاي واقضي بقى يومي بقى كله هنا كده، افضل قاعد بقى ونشوي ونلعب وبتاع. فاحنا هنكمل بقى لعب في المية، وما نخلص بقى ونيجي نشوي هنفتح لكم الفيديو تاني. يلا سلام. ودينا اهو بدأنا بقى نشوي، ادي شوية مشاوي هم، لسه هنخلص بقى في الاخر هوريلكم بقى في الاخر كل المشاوي اللي خلصناها. طبعا انت ايه وانت جاي بتحتاج لك مثلا تلاجة كده تحط فيها الاكل تحفظه مدة طويلة، لان برضو بيبقى هو دلوقتي في شهر 11 الجو كويس شوية، انما قبل كده لو بتيجي قبل كده فدرجة الحرارة بتبقى عالية جدا، بس برضو بتستمتع يعني. بص بقى منظر البحر دلوقتي وقت الظهر، البحر مقسوم نصين كده، لونين جنب بعض، جميل جدا. وهنا في ملاهي اطفال اهي عشان لو معاك اطفال وجاي تستمتع بالجو الجميل ده. عايز اقول لك الهوا بص روعة يعني. احنا دلوقتي في شهر 11، الجو جميل. نصيحة يعني اطلع في الويك اند وجرب، هتستمتع فعلا بالمنظر ده. ادي جوز الجزمة هم قاعدين بقى بيلعبوا هناك. وادي بص البحر من قريب. طبعا بيبقى في اوقات كده بيجي بتلاقي دلافين بتعدي الدلافين بتعدي في المية كده، بتشوفها قدامك قريبة. بس قاعدين بيلعبوا في الرملة. انتوا قاعدين ليه في الرملة السودة دي؟ التاخر كده كده اهي الرملة اهي جميلة اهي. دلوقتي الموجة عليت شوية عن الصبح كان تقريبا الساعة 7 كان مفيش موجة يعني، بس المية بص فظيعة يعني، والعمق بيزيد شوية مع الموجة يعني. يمكن الصبح انا لما دخلت في المية كده مشيت مسافة طويلة، انما دلوقتي يعني الناس السباحين مش هيحتاجوا حاجة يعني، هم كده عارفين. طبعا عشان انا راجل سباح درجة اولى ما بعرفش اعوم اصلا، فلازم اللايف جاكيت يعني. والاولاد برضو لازم سواء بقى بيعرفوا يعوموا او ما بيعرفوش يعوموا، حاول يبقى معاهم مثلا لايف جاكيت وهم طالعين. بصوا منظر البحر روعة الصراحة. مش عارف بقى الاضاءة عشان الشمس طبعا طالعة، فممكن احاول اصور لكم من الجنب ده كده.
بص منظر البحر تحفة الصراحة. هتقضوا الصراحة يومين جمال جدا يعني. لو جيتوا مثلا في الويك اند خدتوا خميس وجمعة ومشيتوا مثلا السبت هتستمتعوا جدا. يلا هنكمل بقى بقية الشوي ونرجع لكم تاني نفرجكم على الفيديو. ودينا عملنا بقى احلى مشاوي اهي عندكم. شوينا لحمة وكباب فراخ ولحمة برضو ودبابيس بالهنا والشفا علينا وعليكم. اتفضلوا معانا. وطبعا بقى عايزين ايه بقى، نستغل الفحم وهو مولع كده ونعمل احلى بقى براد شاي كده ايه نحبس بيه بعد الاكل. ثانية بقى نجيب البراد نشيل بقى الصينية الجميلة دي. نستغل بقى الفحم بقى اللي فاضل كده نحط عليه البراد كده ونسيبه لحد ما يغلى ونحبس بالشاي. ولو عجبكم الفيديو ما ينسوش يعملوا ايه، لايك ويشتركوا في القناة. يلا سلام. سلام. باي. باي.